مرحبا حبايب قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة الجميع إن شاء الله، ورشاقة حلوة للجميع يا ربي. اليوم عندنا مشروب أو وصفة راح تاخذوها للسعال وللقحة، مع إنه هسه دايرة هاي الإنفلونزا والقحة وأني من عندهم ما خليت شي ما أخذت، فالحمد لله مع هاي الأشياء اللي أني أنزلها نزلت لكم مال التفاح، فكلش وصفة كلش حلوة للسعال أو القحة. وهاي الوصفة إنه أني جربتها همينة بهاي الفترة، إنه أني كنت بيها مريضة وعندي القحة فظيعة، يعني السعال يعني بالليل ما تخليني أنام، فأخذت هاي الوصفة رهيبة. وهسه الكل عندها موسم هاي الإنفلونزا، شوية إنه أنا أوقف الفيديو أقح وأرجع لكم، لأنه القحة فظيعة فظيعة فظيعة، يعني كلش، ما إنه هسه دايرة هاي الإنفلونزا والسعال القوي، الأطفال الكبار للصغار، انطوهم هاي الوصفة على ضمانتي، راح تتخلصون من عندها وراح يلين الحلق ويلين الصدر كله، لأنه تاخذون هاي الوصفة إن شاء الله تحبوها 3 مرات باليوم. خذوا هاي الوصفة على معلقة طعام وراح تدعوا لي بهاي الوصفة وراح تتخلصون من السعال أو القحة. تعالوا هسه أشوفكم الوصفة اللي أنا سويتها والحمد لله صرت زينة عليها. تعالوا وياي. وهسه راح نبدأ الوصفة مالتنا، الوصفة اللي مال القحة أو مال السعال. هواي تكتبوا لي حتى على الانستغرام إنه تريدون وصفة إنه تخلصكم من السعال. قبل فترة نزلت لكم المشروب وأنا استفاديت من عنده الحمد لله، وبلشت آخذ هاي الوصفة الثانية، فحبيت إنه همينة أنزل لكم إياها حتى تستفادون من عندها. شنو اللي عندنا وشنو اللي هو ناخذه؟ عندي هنا 3 معالق من الراشي او الطحينه، راشي او الطحينيه، اخذت 3 معالق. هنا عندي حبه البركه او حبه السوداء، تريدون تطحنوها تريدون بهذا الشكل، اذا للاطفال اطحنوها حتى من تنطوهم المعلقه ياكلوها يقدرون، بس للكبار عادي حتى لو تقدرين، هي كلش مفيده اذا انت هيج حبوب وتاكليها وتكسريها باسنانك مفيده للاسنان، فانت بعد اختاري. اذا للاطفال لا اطحنيها لانه هم راح يتقبلوها، هم راح يقدرون يعني يكسروها. زين، فهسه قلنا معلقه طعام من حبه البركه، 3 معالق من الراشي، معلقه من اي نوع عسل، اي نوع عسل تخلين. ناخذ معلقه طعام من العسل، معلقه وحده من زيت الزيتون، يعني معلقه طعام انا اقصد مو الصغيره، معلقه طعام. راح ناخذ زيت الزيتون، خلينا نجيب المعلقه. هسه راح ناخذ معلقه طعام من زيت الزيتون، معلقة طعام من حبة بركة، لأن إلي فأني أحب يكون يعني حبوب هذا. زين، وهنا عندي العسل، راح أخذ همينة معلقة طعام العسل، أي نوع، يعني ما تقولون أصلي ما أصلي، أي نوع عسل عندكم تاخذون معلقة طعام. وهاي بعد ما خلينا كل الكمية بهذا الشكل. قلت لكم للأطفال إذا تريدون حبة البركة طحنوها، وإذا للكبار عادي يقدر ياكلها بهذا الشكل. شو وقت راح تاخذوها؟ تاخذين 3 معالق باليوم، معلقة الصبح، معلقة الظهر، معلقة بالليل، يعني ورا الأكل قبل الأكل عادي. المهم تاخذين 3 معالق من هاي، حتى لو تقدرين تسوين أكثر من هاي إذا أنتو أكثر من شخص واحد إنه عنده سعال أو عنده قحة، تسوين كمية هواية، وكل واحد تنطيهم معلقة طعام من هاي الكبيرة، الصبح معلقة، الظهر معلقة، وبالليل معلقة. والأطفال إذا هاي طحنوا لهم إياها الحبة البركة. وهذه وصفة كلش رهيبة ومجربة وناجحة 100%، وتستفادون من عندها. والعسل قلت لكم أي نوع عسل عندكم، مو إنه تجيبين أصلي وماكو أصلي، لا، أي نوع عسل تجيبين. وزيت الزيتون، حبة بركة، والراشي أو الطحينة. وصحة وعافية للجميع إن شاء الله. الكل اللي ياكل هاي الوصفة أو ياخذها ويصير زين، يعم الفيديو على أقاربه، على أخوته، على خواته اللي عندهم السعال أو القحة. من تجربتي 100%، جربوها واكتبوا لي شنو اللي صار وياكم. بس أهم شيء الاستمرار وياها، ما اليوم أكلتوا باكر ما أكلتوا، لا،
تستمرون عليها راح تروح عندكم السعال أو القحة. وصحة وعافية للجميع. وصفتنا بعد ما سويناها سهلة وبسيطة. ماكو بيت هسه بالشتاء ما عنده الراشي، ماكو بيت ما عنده عسل، ماكو بيت ما عنده زيت الزيتون، ماكو بيت ما عنده حبة البركة أو حبة السوداء. فهاي الوصفة اعتمدوا عليها للكبار للصغار، تنطوهم هاي الوصفة من معلقة طعام إلى معلقتين طعام. تاخذون هاي الوصفة راح تفيد الكبار الصغار، وراح تشافون كلكم وتخلصون من السعال والقحة هاي اللي كلش مزعجة أكثر شي بالليل. وهسه راح تكتبوا لي الكل صار عدا هذا الشي، صار عدا السعال الكبار والصغار، لأنه هسه منتشرة هذا الفيروس الإنفلونزا هاي على الكل. إن شاء الله استفاديتوا من وصفتي اليوم واستعملوها، وادعوا لي على هاي الوصفة الرهيبة. لا تنسون اللايك الاشتراك، وأنا أحبكم هواي. مع السلامة.